دعاء سيد الاستغفار زي ما علمه لنا النبي صلى الله عليه وسلم. احفظوا ورددوا كل يوم في أذكار الصباح والمساء، يحفظك الله به من البلاء ويكتبك من أهل الجنة. احفظ دعاء سيد الاستغفار. اللهم أنت ربي، لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.